سيدي بغيتي تحط واحد 4 المليون العام شي مدرسه privée، ما شغليش. انا هنيني غير من حاجة وحده، سول قبل على نوع الدبلوم اللي غتاخذ. ها العار، تخيل دابا مشات لك واحد 3 سنين من عمرك هكاك ورزيتي باك في واحد 12 المليون، راه ماشي غا شمس العشية هذه، انت راه دخلتي في شمس الضحى. كاينين المدارس الخاصة اللي كيعطيو ديبلوم معترف به من طرف الدوله، وكاين اللي كيعطيو ديبلوم معتمد. الا كانت الهيلاله نايضه غير على عامين ورا الباك دايزه عواشر، حيت غير ديبلوم معتمد كتقدر تخدم به في الدولة او في ال privé او تكمل به قرايتك ال supérieur. وفي هاد ال supérieur فين كاينه الطياشه، حيت الا ما كانش هذاك الدبلوم معترف به في الشعبة اللي غتقرا فراه ما غتقبلك حتى شي مؤسسة تابعه للدوله، سواء باش تخدم ولا باش تكمل قرايتك، غير ال privé اللي غيقبل عليك. فاي مؤسسة غتكمل فيها bac plus 3 الفوق سول على الدبلوم اللي كتعطي، وإلا جاب الله قالوا لك ديبلوم معترف به من طرف الدوله، اقول لهم اخواني اعطيوني le décret ديالكم، هو رقم الرخصة وكيكون منشور في الجريدة الرسمية المغربيه، غتبان قافز وما معكش الضحك.